صلوا على النبي. أنا محمد الجابري. وتلك حكاية مصر. مكتبة الإسكندرية القديمة كانت واحدة من أهم مراكز العلم والمعرفة في العالم القديم. تأسست في القرن الثالث قبل الميلاد في مدينة الإسكندرية في مصر، وكانت تعتبر واحدة من أكبر وأهم المكتبات في العالم القديم. أهمية مكتبة الإسكندرية القديمة. كانت المكتبة مركزاً للعلم والمعرفة، حيث كانت تجذب العلماء والباحثين من جميع أنحاء العالم. كانت المكتبة تحتوي على مجموعة كبيرة من الكتب والمخطوطات، بما في ذلك أعمال الفلاسفة والشعراء والعلماء. لعبت مكتبة الإسكندرية القديمة دوراً هاماً في الحفاظ على التراث العلمي والأدبي للعالم القديم. وللأسف تم تدمير المكتبة بالكامل. الحريق الأول. تعرضت المكتبة لحريق كبير خلال فترة حكم بطليموس الثالث في القرن الثالث قبل الميلاد، ولكن يعتقد أن هذا الحريق لم يدمر المكتبة بالكامل. الحريق الثاني. تعرضت المكتبة لحريق كبير آخر في عام 475 ميلادياً، خلال فترة حكم الإمبراطور الروماني ثيودوسيوس الأول. يعتقد أن هذا الحريق هو الذي دمر الكثير من محتويات المكتبة. التدمير النهائي. يعتقد أن المكتبة دمرت بشكل نهائي في عام 641 ميلادياً. كان تدمير المكتبة خسارة كبيرة للمعرفة الإنسانية.